السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معنا، مرحبا بكم فيديو جديد، موضوع جديد في قناتكم. كنتمنى يا رب ان شاء الله تكونوا كلكم بصحه جيده واحوال طيبه. انا كتشوفونا اليوم كنتواجد داخل المطبخ، انا باقا ما ساليتش شو سحاب الساعه هذه الخمسة هذه وحنا باقا كنتواجد. كي كتشوفوا مع اعدادات ان شاء الله تاع شهر رمضان المبارك، يا رب ان شاء الله يدخلنا بالصحه والسلامه وبالعباده يا رب العالمين. هذا هو المهم، العباده اكثر من هادشي، لان كي كنقولوا الكرش الواحد كياكل العام كله، ولكن خاصنا نجتهدوا ان شاء الله في هاد الشهر، شهر المبارك ان شاء الله. كي كتشوفوا معايا البنات، انا درت ليا هاد البريوات هادو، انا كيعجبوني ووليداتي كيعجبوهم بزاف. خلاص كي كيكونوا شي حاجه خفيفه، كي كتشوفوا شي حاجه خفيفه. انا عمرتهم البنات بالكفته، الكفته والشعريات الشينوا. كل وحده كي كنقول لكم انا دائما، انا راه ماشي بروفيسيونال، انا هذاك الشيء على قدي كنديرو وهذا الشيء اللي هذا الشيء اللي كنعرف قبلوا عليا، انا هذا الشيء اللي كاين اللي كنعرف كتعلمني الوالده كنطبقوا عليا. ما كرهتش كي كنقولوا نكون في شي بلاصه اللي فيها لي باتيسي بزاف، بحال شي تاع فرنسا، فيها هذا واحد المكان. فين هي؟ قالت لي واحد الصديقه تاعتي، مبقيتش عاقله المكان اكزاكتومون. من شفتهم وصلت لي لي فيديو، واحد الشارع بحال نقولوا بحال دار السلطان، انا بنت كازا، بحال دار السلطان عامر، ها البطبوط ها البغرير ها هذه الحريره، من الحريره عباد الله. الحريره كيطيبوها في طابر، كيحطوا هذيك في طابر، مثلا بور اون بيرسون بور دو بيرسون هكذا، كتخليو هذيك في طابر. اللي حليت على فمك هنا، اما هنا خوتي هنا انا ما كنلقاش الا اللي ما عريتي على كتافك. وبالنسبه لي انا ما كنعرفش، الوغ كندافع عليا بشي حاجه كي كنقولوا اللي قدرت عليها. الوغ كي قلت لكم البنات، انا درت ليا هذا في مود هاد البريوات. مشيت جبت ليا الربيع حتى هو غسلته وقطعته، ها انتم كتشوفوا. شوفوا النعناع تبارك الله، اليوم تبارك الله لقيت النعناع حتى هو موجود من عند صديقي المغربي. من هنا كنوجه لي واحد التحيه خاصه. هذه ما شاء تبارك الله، عمرني ما لقيت النعناع بحال هكذا. ديما كنشري النعناع البنات انا من الميركانو، ضحكوا عليا. كناخذ ديال النعناع، واحد القبيطه قديد هكذا، واحد القبيطه فيها شي 5 العرشات ولا 6. الناس اللي ساكنين في اسبانيا راه عارفين بان الميركادونا كيبيع النعناع. كناخذو ب 1 اورو، 1 اورو 25 ولا 1 اورو 15. بون ماشي هذا هو ثمنه. خدت معايا البنات الصول، لقيتو اليوم عجبني، جاني فريش، شديتو هكذا تا هو، غسلتو نقيتو، درتو هكذا في ميكات. نتوما كي كتشوفوا عجبوني الحبات. ما كنبغيش هداك الغليظ بزاف، كنبغيه هكذا موين. تبارك الله كل حبه قداشنا هي. حتى هو غسلته. الوغ قلت لكم راني باقا ما ساليت، باقا ما اوردينيت لا كوسينه، باقا انا في هاد الساعه. قلت لكم الخمسه هذه، وباقا انا باقا داخله في الكوزينه. باقي تابع ليا ان شاء الله. الابيو سيتادير، ابيو هو اللي كندير به الحريره. الكرافس، الكرافس البنات ها هو ختو، تا هو هادشي دابا خاصني كاع نقيه نغسلو مزيان، نخلي جوج شويه الماء، ابخي نقيه تا هو. غادي كندوزو ليا في لابيكادورا، نطحنو ليا تا هو مزيان، باش ان شاء الله ويحاول الله ان شاء الله نديرو لينا غدا ان شاء الله صايمين، نديرو لينا الحريره تاعتنا. الله على الحريره تاعتنا، ما كرهناش من يد الوالده الله يخليها ليا. ولكن هاد العام هانتوما كي كتشوفوا هاد الظروف، ما لا يمكن لك لا تهبط لا تطلع، ما عندنا ما نديرو. وبغيت نوريكم البنات واحد الاله اللي كتعجبني وشاركتها معكم شحال هكذا، لقيت واحد الاقبال كتير، اقبال كبير بزاف، وهي واحد الاله اللي كنطحن بها. هذا قلت لكم انا البنات، انا كنشري كلشي من ليدل. الاواني تاعي راهم كلهم تاع ليدل، كتعرفوا ليدل الماركه تاعته مزيانه. انا غادي قلت لكم البنات الالات تاع ليدل كيكونوا مزيانين والصح والامان. ها انتم هذه هي البنات لا بيكادورا. ها انتم حتى لدرجه الثلج، الا بغيتي ديري فيها الثلج طحنيه، ريغاردي البنات. ها انتم الا بغيتو ديروا لكم الثلج حتى هو درجه ديروا فيها الثلج. ها انتم الربيع، ايوا هي هذه انتم كتشوفوا فيها. انا هي هذه اللي كنستعملها البنات، الصح والامان وثقيل الموتور تاعها. كتعرفوا السلعه تاع الليدر البنات، سلعه الليدر راها هائله. بحال هكذا، هذه هي الطريقه البنات. فيها جوج بياسات، بغيتي مثلا بغيتي لك شي حاجه خفيفه ديري لك هذاك الابيض هذا طحني به. سينو الراس تاعنا كنستعمل انا هذاك الراس، انا كاع ما كنستعملو، عمرني ما استعملته. شفتوا
هكذا كديري فيها ان شاء الله. دابا غادي ندير ليا الابيو تاعي هذا، ما عرفتش سميت بالعربيه كتنسى ليا الابيو. بون الابيو هذا غادي نديرو ليا، هو اللي غادي نطحن ليا. الطريقه تاعها قلت لكم ساهله، هكذا كتحشيها. بوم كبغيتي ديريها نورمال، بغيتي دير لكم على سيستيم توربو. شفتوا؟ والثمن تاعها البنات راه ما كاملش 20 اورو، 19.99. هاد الاله هادي راها موجوده هاد السيمانه. راهم قلت لكم البنات النهار اللي حطيت لكم الفيديو تاع الليدل، راه عرفتوا راه جايبين شي اواني، جايبين شي حاجه هائله في الليدل. بغيت نبارطاجي معكم عاوتاني واحد الحاجه البنات خدتها هذاك النهار ونسيت ما درت لكم فيديو. هذه هي المناسبه. بالناس اللي كيبغيو عندهم الدراري صغار عندهم ساندويتشيرا. كي كتشوفوا معايا البنات، انا هذه خدتها ديك السيمانه ويلاه ساليت باش نبارطاجيها معكم، عشان نقول لكم البنات اللي كيبغيو يديروا لي توست، اللي كيبغيو يديروا يستعملوا لا بلانشا. هذه عشان نقول لكم تبارك الله البنات راها فيها 3 زون. سيتادير البنات شوفوا، هذه هي الاله انا كنستعملها يوميا، خصوصا اللي عنده الوليدات كيبغي يدير ليهم هكذا. انا هذا عندي، هذا هو الفطور تاع ولدي. ضروري كناخذ التوست تاعي كنديروا فيه تشوبي كي كنقولوا هنا، او نتوما دان لا دان فومي. كنديروا هكذا كنخشيه في الاله وكيخرج محمر كروكون. هادو هما البلانشات اللي فيها، هادو واحد. سيتادير ها البلاكه الاولى، ها وحده. بغيتو ديروا لكم لي غوفر، ها تاعت لي غوفر حتى هي، هانتوما سيتادير جوج، وحده الفوق وحده لتحت. والبلانشا بغيتو ديروا لكم عاوتاني شي حاجه على البلانشا، فيها الفوقانيه والتحتانيه. شفتوا البنات؟ انا هذه اش نقول لكم راها كتحمقني انا. هاد الاله هذه زعما فيها 3 زون. فيها قلت لكم هذه بغيتو ديروا لكم ولادكم الطوست. انا بارفوا اذا كنت خدامه ولا شي حاجه، ولدي بوحديتو كيهز ليه الطوست تاعو كيدير فيه كي قلت لكم تشوبي ولا الفرomage ولا شي حاجه تورتيجا، اي حاجه كاينه في الدار كتشديها كتدخليها كتخليها ليك هي كتعلمك كيخرج لك هذا اون فوا كيخرج لك اونفير صافي. كيقول لك زعما راها صافي، راه كيخرج لك صافي سي بون. انا قلت لكم هذا وفيه لي غوفر. انت كدير لك العجين تاعك تاع لي غوفر. شوفوا شفتوا هذه هي الطريقه كتجي هائله. لي غوفر جربناهم، دارتهم بنتي زعما ما نقولش لكم، عرفتي جاو بحال هكذا كي كتشوفوا في الصوره. ان شاء الله شي نهار غادي نديروهم دابا مع سيدنا رمضان، نديروا لكم هكذا لي غوفر حتى ما نديروهم لا قبل الفطور. وانا كالبنات كنصح بها بزاف، جربوها. جو سي با واش باقا في الليل باسكو داك النهار من خدت انا بقاو فيها شي حبات قليله، لان قلت لكم عليهم اقبال كثير. راه قلت لكم 3 في وحده آلة، وكل مره كتبدلي ليها شنو انت اللي خاصك. باغا دير لك لي غوفر هادو كتحيديهم، هذه هي اللعيبه تاعهم. انا شوفوا ولدي راه كل نهار قلت لكم يوصل الكوتي ثاني يمشي يدير ليه الطوست تاعو، كيعجبو بزاف. بنتي حتى هي كل مره دير ليها هذوك تاعها افيك فروماج. زعما كيدافعوا على ريوسهم. الا ما كنت انا في الدار ولا شي حاجه جاهم الجوع، هذه كتنفعني انا بزاف. قلت لكم هذه بوغ لي توست. هانتوما لا فورم تاعو كيخرج تريانغولير. بغيتو لكم لي غوفر والاخرى تاع البلانشا 3 زون. هذه البنات 3 زون خدتها ب 19.99. 19.99 سيتادير 20 اورو باش خدتها. هانتوما كتشوفوا 3 اون 1 ساندويتشيرا غوفريرا اي باريجا. ساندويتشيرا تاع لي ساندويتش، غوفريرا بوغ لي غوفر، و باريجا تاع لا بلانشا. بغيتي ديري فيها ستيك، بغيتي ديري فيها همبرغيز، بغيتي ديري فيها اللي بغيتي عندك. في هذه تاع البلانشا هي هذه. شفتوا البلانشا تاعها شحال رطيتوها. انا كنمسحهم، انا هادشي كنمسحهم غير انا بسيوله بابي مع شويه الزيت. وشوفوا كيفاش كيبقاو، ما كنفركهمش هكذا باش ما يتحيش منهم هادشي الماتريال اللي فيهم. شفتوا البنات؟ انا بارطاجيت معكم هاد جوج الات كينفعوني انا بزاف وكتعرفوني انا من عشاق الليدل اللي كنبغي كنتقدى بزاف من الليدل. نتمنى يعجبكم، نتمنى تستافدوا منهم، وان شاء الله الا لقيتوهم شريوهم غادي ينفعوكم وغادي تذكروني. داكوغ الوغ نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد وموضوع جديد والى حلقه قادمه. باي.